سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العلم تركون إن شاء الله لي بيتسبب بزلهم هو سلامكم بزحتر في ورلي كبرات حواتي إنكو عدما نافشنا لي بسلام مزاهم نيلو ما عندي فيديو زخون كعاني بني حتتاتكم مسارت واقع بعدو مريتي حزلكم مزيز النيخو بعدو مريت كاوسا عكاري جميروس كاميت نرو عن كاري لعلي زلو ببزعمكم أي أمشاتشي حزلكم مزيز النيخو بفلاي دما سدتنياتات كم زخماي دق مدان قمم بطعميات تطعمكن فيديو اسكع مجرشا سمعوه عبزو يدي سمعهم قلنا بكومنت قامك يتحطنوا مالتي كرات حواتي كنيازم سأمكم تخينوا تم فيديو اسكع مجرشا سمعوه أيضا أمكم تخين دمو رقامي بكومنت حطنا خلهم وأن من تايت اسكع مجرشا زي سمعوه لاسي أنت نيزي قريب لأننا صمم لكم ولا بيرفون اسكع مجرشا سمعوه مالتي الناس الناس أنا حد كبرات حواتي نيلو معنتي واقع كاب 7 كاري 8 كاري 100 كاري 220 240 كاري كلتا 100 العليون يحزلكم مزيز انه انا حنت نجار كتنقاكم زفتو باجو مريت تجزو خلكم ناسمكم زي حلف كي تجزو مالتي ناسمكم زي حلف نحر كوينو كتكحدو تخيلو معازي ناسمنا زورت لكم دومو تجزا اسرحكم إخم نفسكم تزروا نسروا تجزا مستسرحة كتقلم يخل تايلكم يلو خباركم يخل بزح نجار إن لو ما عند دلالك حتى تكلهون تايلني بسم كان زي حلف إني هو بحسار واقعي لأني كنت أجي ليو 500 شح لأنه مالتي 500 شح نايمة ناس أيو 240 كاري 240 كاري نايمة ناسي بحمشت ميتش بدعم يحسار رجع بيت وبدعم مالتي جنسي نمنتا أحسي حسار يجيلنا نحن هرب نقول كيكو الناسي نمنتا حسيرو وحسنة هوديو قد نسأل إحنا سمناك حلف دي الناس أنت نكن لا أنا رجع بيت وياكم ما خلنا نخلو أنا كم حساب يزاروا لكم زي لهم بر نو أنا نفسهم زي حلف ما عيد اللي بسم زي حلف واجابة زلوا غينو قل 100% بزي من عدا زي يقولون نفسهم زي حلف اللي طيقلكم نسرمو 8 كاريلو 100 كاريلو بتشاقن دق عبيت وي حزي زخونة تقحيا كندزي أني هاي الكات الدرادر عمبر واقع بادو مريت يفلالي حزي بعدوات مزينة بعد محلقة بسنو بندا جبريل بندا ميكايل كده نمرت عد حاجة جاز بهالله بزحبوت هني هو حد واقع دمو يفلاليو ولا سي حد ختما كفلة كتما يفلالي كفلكم كالله ولا عد محلقة قينو تبوتا سوزلنا وزبالة قينو نمعراو نمبراو نسامين دوز بهالنيون نحو قينو واقع يفلالينا كبرات حواتي حفشا وقن كا 500 شح جميرو اسكال حدا ندوي 5 ترخب عيخين مالتيو اسكال حدا 5 ترخبو تخيليهم واقع بعد مريت سروح كزاتو خين دمو ياو بولكا دمو بعزفي وسخالو مالتيو إنا كبرات حواتي مستدلالا خينا تي بوتا سروح بوتا يخون بعد مريت يخون مستدلالا خينا قريزة نمبسات كمكر يفتي بوتا ترخيبا جندو محفشاوي عدوان كابيان بعدو مريت تركزو تراليو كا 500 شح جميرو ياوس كا حدا ندويس كا حدا ندو 5 قالو ب 500 شح ياو ناسم كاي زورن نايمة ناس ييرن ايو معزي زورت لكمني اسرحكم مالتي وعل تقورو كا اسرحكم ناسمكم تزروات خليكم كاو 7 كاريلو 7 كاري حيزنا يوم حبريو سوين 7 سبيتون فريمهم يوم ناسمكم زحلفلكم 8 كاري 9 كاري 100 كاري بهالني ازي ناسمكم يحلفي نورمالي شكر يولن كم جنزبكم ايو مالتيونا زرو زرقن ببع عقمكم كم زلقن كحبر لكم يفتو بوتا تزيف ليهم بوتا نيس نتزيلكم كاب شو منتا 100 شح اسكاو 1 مليون اسكاو 6 وعات شو منتا تدراديركم ايتسو انو كبلكم يفتونا بزي نجار زيك تحقوس دوما تسفا يقبر مات بحمشت 100 شح الله ولا نخلو واتي عينت مريت لكن ناسم كاي زورن كلنا نخلو نشتي قرد نبا 500 شح بطعمي حسار مالتينا زرو جن تأماني سب مالتي اتي ب 500 شح زلكم زلهم 140 كاري تسبقوا من ديو فريها እግዚአብሔር ዘለው ወሪድካ አረቢልካ ፈሪጥ ካውን
زعد ليل كم مكار يحيش وناس 140 كاري بحمش تميتش نرجع بنز أولو بتعم يحسار النا تسهل من تخينو سرحكم الناس يمكن كحالف ندحرز تعيسى بتخينو نسو مجزعون قنجو أيب لكم زرجرجن ኣብ ከተማ ዓድዋን ከባቢኣን ዘሎ ከምዚ ይመስል ካሊእ መዓልቲ ደግሞ ብዝበለፀ ኣብቲ ቦታ ከይደ ስሩሕ ግዛሪ ባዶ መሬት ደግሞ ኣብቲ ቦታ ከይደ ቀሪፀ ክልእኸልኩም እየ ግን ችግሩ እንታይ ድዩ ተም ደላሎ እንድሕር ቪድዮ ቀሪፀ ፖስት ኢለዮ ምስ ቀጥታ ምስ በዓል ዋና ክራኸቡ እዮም ስራሕ ክሃድመን እዩ ስለዝብሉ እዩ ክብራት ኣሕዋቴና ትክክለኛ ገዛእቲ እንድሕር ዳ ኮይንኩም ብውሽጢ መስመር نعيي تروحون مو مسوك راخوكم يخليه ቤተሰብ ተልእክሞ እዚ ምስ ትደልላት ራኻው ትኽእሊኹም ማለት እዩና ንዓይ ክትረኽቡ ትደልዩ ብመሰንጀር ዋልተ ሶሻልኩም በትግርኛ ብቻ ሰርች ገርኩም ተጽሒፍኩም ትረኽቡን ኢኹም ማለት እዩና ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ናይ ዋጋ ባዶ መሬት ሓበሬታ እዚ መስል ነይሩ ማለት እዩ።